السلام عليكم خوتي وخواتاتي، مرحبا بكم معايا في قناتي وقناتكم فوزية تيفي. اليوم ان شاء الله رجع لكم فيديو جديد اللي هو حلوة بمناسبة ذكرى سعيد مولد النبوي. درنا حلوة على شكل الهلال، كتجي رائعة وزوينة، بمكونات بسيطة ومذاق زوين، وكتجي رطبة وهشيشة وكتذوب في الفم. الا جربتوها ما غاديش تبقاو تستغناو عليها. بسم الله على بركة الله. ندوزو في المكونات ديالنا. عندي رابعة ديال الزبدة بحرارة المطبخ، وعندي سطاشية ديال الفاني، وكاس ديال السكر تسقي، وكاس ديال الزيت، وزلافة ديال الكاوكاو اللي محمر ومطحون مزيان، معلقة ديال القرفة، ونص معلقة ديال الملحة لتصحيح الذوق. من بعد كنحرك داكشي مزيان، باصابع دياولي، كنجمع الخليط مزيان. نبقى نزيد الطحين تدريجيا حتى يتجمع ليا الخليط، ما يكونش قاصح بزاف وما يكونش خفيف بزاف، كتكون العجينه متماسكه. الخليط ديالي ملي نبدا نكركبها في يديا تجيني هي هذيك. كنبقى نزيد الطحين حتى كتجمع ليا الخليط ديال الحلوى، حتى كيتجمع ليا بالقوام اللي بغيت انايا، ما تكونش قاصحه بزاف وما تكونش خفيفه، غير تجمع ليا وتولي رطبه، تبقى تكركب ليا في يديا نتحكم فيها صافي. ديما الطحين عينكم ميزانكم، ديما الطحين كيبقى على حسب الخليط. ملي جمعت ليا الخليط وحصلت على القوام اللي بغيت انايا صافي تنحبس الدقيق. كنبقى ناخذ شويه ونكركب في يديا، نتوما كتحكموا في الحجم اللي بغيتو، كديروها تكركبوها وتطولوها شويه كما كتشاهدوا في لا فيديو، راه كلشي موضح لكم. وكديروا على شكل الهلال وكتحطوها في اللاطه اللي مفرشين لها ورق الطي. نعاود معكم هنا وحده اخرى. كناخذ العجينه في يديا وكنكركبها، كنديرها على شكل طولي وكنقوسها بحال شكل الهلال، كيجي بحال شكل ديال كعب الغزال. نكمل الكميه ونرجع معاكم. من بعد ما كملت الكميه كما كتشاهدوا ها هي، غادي ندخلها الفران. من بعد ما طيب نرجع معاكم. هنا من بعد ما طابت غادي نخليها حتى تبرد، وعاد غادي نفندها في سكر كلاصي. هنا من بعد ما بردات غادي نفندها في سكر كلاصي، كتجي زوينه ومنظر زوين، وكتجي كتذوب في الفم، كتجي تبارك الله ما شاء الله. اللي ذاقها عندكم غيسولكم شنو دايرين فيها. المكونات ديالها موجودين في كل بيت، غير كاوكاو اللي مره تيكون مره ما تيكونش، ولكن تستاهل انك تشري كاوكاو وديريه. هيا من بعد ما فندتها تبارك الله ما شاء الله كتجي رطبه وهشيشه وكتذوب في الفم، وكتجي غزاله تبارك الله ما شاء الله، كتجي لذيذه تبارك الله. وتعجبكم وتعجب وليداتكم وتعجب حتى الضيوف اللي جاو عندكم. الا وصلتوا حتى لهنايا ما تنساوش الاشتراك في قناتي وشي كومونتير زوين ولايك، فضلا وليس امرا. بسلام عليكم.